نويت تعمل ايه مع لطفي بيه؟ كل شيء تمام يا باشا. اللي كنت بخطط ليه طلع صح. وأول الشهر هنعمل افتتاح لمشروع جديد. وأول أسبوع هندمج الشركتين مع بعض. برافو عليك يا سعيد، خطوة إيجابية كبيرة وكده هترفع أسهم الشركة. وانت ناوي تعمل ايه مع ابنك مراد؟ مش هتجوزه سحر بنت علوان بيه؟ علوان بيه مين ده؟ ده آخر حاجة أفكر فيها. أنت نسيت بنت الشاذلي؟ ده ترس أكتر من 10 مليون جنيه بعد وفاة والدها، غير الأطيان وغير الفلل وغير العزب. ما انت السبب في الخسارة، وكل واحد راح لحاله واتفضت الشركة. أنا أخطأت بس لازم أرجعها تاني. ازاي؟ بعد ما صاحب الشركة مات. بس لسه في بنت صاحب الشركة. منى؟ أيوة منى، أنا بحبها وبعتبرها زي بنتي. انت بتحبها ولا بتحب فلوسها؟ بعيد عن فلوسها، البنت دي ونعم الأدب. أنا بتمنى البنت دي تكون من نصيب ابني. لو حتى كان فقيرة أنا هاخدها لابني مراد. فقيرة؟ انت بتقول ايه يا بابا؟ انا عمري ما هبص للاشكال دي. طب قول سلام عليكم الأول وسلم على عمك سعيد. ازيك يا عم سعيد؟ ازيك يا مراد يا ابني؟ يرضيك كده يا استاذ سعيد اللي بابا بيقوله ده؟ يا مراد يا ابني، اللي بابا بيتكلم عليها دي بنت أصيلة ومحترمة وغنية. وبعدين اختيار بابا ليك ده أحسن اختيار ليك يا ابني. وهو بيدور على الأصل عشان تبقى أنت مستريح في حياتك. وإذا كان على المستوى فمستواها أعلى منك بكتير. طب أعرف هي مين يا مراد يا ابني؟ طب هي مين يا عم سعيد؟ منى بنت مسعود الشاذلي. يا بابا ده عيلة وكمان مش حلوة. انت اخر مرة شفتها امتى عشان تحكم عليها مش حلوة؟ من حوالي 10 سنين، ما كانتش داخلة دماغي خالص، مش عجباني. ياه، قول له حاجة يا سعيد. يا ابني ده البنت دي بنت جميلة جدا، جميلة جدا. شوفها. وبعدين البنت دي يعني من ناحية الجمال جميلة جدا، عشان كده انا مختارها ليك.